سلامك بدا ديالي كي دايرين لاباس عليكم. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي، ومرحبا بكم معايا في مطبخ كيتشن كوثر. بالنسبه للوصفه ديال اليوم غادي نحضر واحد لابيشو شوكولا كيجي رائع في المذاق وصراحه كيجي خطير، كنتمنى انكم تجربوه. وبلا ما نزيد نطول عليكم ندوزو المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نبداو بالكاناش. هو الاول غادي نصاوبوه ونخليوه هكا في الثلاجه يبرد على ما نوجدوا باقي المقادير. كنحتاجو 160 غرام شوكولا غيش، وكنحتاجو كذلك 200 غرام ديال لا كريم فريش. انا استعملت هولالا ديك الحلوه اللي زينه هكا المروره ديال الشكلاط، ممكن انها تستعمل هولالا اللي كتكون مسوسه. وكذلك كنحتاجو 15 غرام ديال الزبده بحراره الغرفه. في واحد الكاسرونه كنديروا الكريمه السائله ديالتنا تقريبا 200 غرام، كنزيدوا ليها 15 غرام ديال الزبده وكنديروها فوق نار مهيله، المهم متوسطه ماشي مجهده، وكنخليوها هكا حتى كتغلى. عاد من بعد كنزيدوا ليها شوكولا غيش ديالنا، كنخليوه يعني كنكبوا الشوكولا فوق من الكريمه وهي سخونه بزاف، وكنخلي واحد 5 دقائق بين ما شدينا الحراره ديال لاكريم. عاد من بعد كنبداو نحركوها هكا بلا سباتول حتى كيتجانسوا لينا العناصر ديالنا. من بعد ما كتذوب لينا الشوكولا ولا لقينا باقي فيها دوك الحبيبات ديال الشوكولا ما دابوش لينا، كنهزوا واحد الميكسور بحال هكا وكنطحنوا مزيان حتى كنحسوا بانه صافي ما بقاوش فيه الطرفه ديال الشوكولا، باش ملي كنجي نطرب الكريمه ديالتي من بعد ما تتبرد لينا مزيان كتطلع لينا واحد الكريمه ليس صافي. من بعد ما طحنته مزيان وحسيت بان الطرفات ديال الشوكولا ما بقاوش ولا كله دايب، صافي كنغطيوه بواحد البلاستيك غذائي، وضروري خاصو يتلامس لينا مع الوجه ديال الكاناش باش هكا ما يديرش لينا القشره اولا داك العرق ديال السخونيه يطلق لينا يدي لينا فوق من الشوكولا. صافي كنحطوه فوق من البلاصه فين تنخدمو، كنخليوه حتى يعني يدفى لينا ما كيبقاش سخون. عاد من بعد كندخلوه للثلاجه حتى كيتجمع لينا وكيولي قابض في راسو. ودابا غادي ندوزو باش نوجدو الشبيه ديال الجينواز. غادي نحتاجو واحد الكاس ديال سكر حبيبات، تقريبا 175 غرام ديال السكر حبيبات، مع واحد ساشي ديال الفاني، 4 البيضات، نصف كاس من الزيت، نصف كاس من الحليب بحراره الغرفه، 155 غرام ديال الدقيق الابيض ممتاز، معلقه صغيره ممتلئه ديال خميره كيماويه، ومعلقه كبيره ممتلئه من الكاكاو المر. بالنسبه اللي بغات دير الجينواز ديالها بيضه دير تقريبا 175 غرام ديال الدقيق الابيض بدون كاكاو مر، يعني القياس اللي كدير في السكر حبيبات غادي ديرو كذلك في الدقيق. وبالنسبه لهاد شبيه الجينواز كيجي اكثر من رائع، وكيجي هكا اسفنجي كيكون ساقي راسو براسو، يعني بلا ما نحتاجو اننا نصايبو السيرو باش نسقيو الكيك ديالنا. في واحد العجانه غادي نديرو 4 البيضات وغادي نديرو معاهم قبصه ديال الملح، يعني البيضات غادي يكونوا كاملين. هنا قلنا غادي نديرو غير شبيه ديال الجينواز ماشي الطريقه الكلاسيكيه ديال الجينواز. صافي كنديروه كيطرب لينا مزيان حتى كتبان لينا ديك الكشكوشه بدات كتطلع. عاد من بعد كنبداو نزيدو في السكر حبيبات شويه بشويه حتى كنكملوا تقريبا داك الكاس ديالنا، يعني كنبقاو نزيدو شويه وكنخلوه كيطرب لينا حتى كتطلع لينا واحد الكريمه بيضه. بالنسبه اللي ما عندهمش العجانه ماشي ضروري، هنا اللي ما عندكمش العجانه غادي تستعملوا غير داك الطراب الكهربائي اللي كيكون اللي كنخدموا به الكيك العادي.
بالنسبه للخليط خاصنا نبقاو هكا نطربوا فيه حتى كيولي لينا هكا على هذا الشكل بحال ديال الجينواز، يعني كيكون خفيف ومهوي صافي. وكنبداو نزيدو يعني بحال هاد الطريقه. انا كنحاول انني نهز لكم باش تشوفوا الخليط تقريبا كيكون هكا خفيف يعني ليس صافي. ومن بعد كنبداو نزيدو الزيت ديالنا تدريجيا، يعني شويه بشويه، وحنا كنخلطوه غير هكا بالفوي ديالنا، يا اما بهذا ولا بداك الفوي ديالنا العادي. كنبقاو نحركو بشويه باش ما نخرجوش داك الهواء اللي كاين لينا في العجين ديالنا. ونفس الطريقه غادي نديروها حتى في الحليب، يعني غادي نبداو نكبو هكا شويه بشويه وحنا كنخلطو هكا بالفوي حتى كيتجانسوا لينا جميع العناصر، وغادي تبقى لينا الكريمه هكا واقفه يعني شاده في راسها ما تطيحش لينا. البنات انا هنايا كنعاود ناكد عليكم، يعني غادي تخلطوا بالفوي ديالكم غير بشويه، يعني كتهزوا غير بشويه. انا هنايا راني مسرعه الفيديو غير باش ما نطولش عليكم هكا الفيديو صافي. وكيف ما كتشوفوا معايا خاص الكيك ديالنا يبقى هكاك واقف ومهوي، يعني كيكون خفيف، ما تزربوش عليه هكا بالفوي ديالكم، راه الا زربتوا عليه غادي يخسر. كنعاود انني ناكد عليكم راه ما تشوفوش الفيديو يعني هكا مزرب وتقولوا لا راه هي كتخلط بالزربه، حتى حنا نخلطوا بالزربه وطيحوا البيض ديالكم، خاصو ضروري يبقى واقف لكم صافي. من بعد كنبداو نزيدوا الكاكاو والخميره، معلقه ديال الخميره والدقيق ديالنا تدريجيا، يعني كنبداو نغربلو شويه وكنحركو هكا بلا سباتول. الطريقه المعتمده اللي كنديرو دائما في الجينواز. بالنسبه للبنات اللي باغيين الطريقه ديال الجينواز اللي كيصيفطوا لي في الانستغرام، ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال الجينواز. كل مره كنزيدو الدقيق ديالنا والكاكاو كنغربلوه مزيان، كنبقاو هكا كنحركو هكا بلا سباتول غير من التحت وحنا كنطلعوه من التحت وحنا كنطلعوه بنفس الطريقه ديال الجينواز. ما تزربوش عليها، راه الا زربتوا عليها صافي الكيك ديالكم غادي يخسر، ما خاصوش يجي هكاك ميه ليكم، خاصو يبقى مهوي لينا. حنا الاساس عندنا ان هذا الكيك يبقى لنا بحال الجينواز وغادي يجي من الفوق ان شاء الله وغادي يصدق لكم. غير هو خاص يكون شويه ديال الخاطر، تصبروا حتى كتطلعوا الجينواز ديالكم، هي كتبغي واحد شويه ديال الوقت صافي. كنبقاو على نفس الطريقه حتى كنكملوا الدقيق ديالنا والكاكاو، ومن بعد كندخلوها للفرن كيكون سخون من قبل على درجه الحراره 180، كنشعلوه عليه من الفوق ومن التحت. انا كنهضر على الفران ديال الضو. وهو الجينواز ديالنا من بعد موجود صراحه كيجي رائع، وكيجي هكا اسفنجي وخفيف، وكيكون يعني واحد الطبقه رقيقه وكتبان لك هكا فحال البونج، كتجي رائعه. ممكن هاد المقادير ديال هاد الجينواز انكم تستعملوهم، يعني ديروا نفس الطريقه اللي درت وتاخذوا واحد لو سيركل وتخرجوا منهم ميني كيك، يعني كيك ديزاين. انا غادي نحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا الكيك كيفاش داير، وكيف ما كتلاحظوا راه ما كيلصقش لنا كاع في داك البابي ديال الطبخ، ما كيلصقش وكيجي رائع. نتمنى انكم تجربوه وتشاركوا معايا الوصفه. الكيك ديالنا ما حد سخون، كنفلحو غير واحد شويه، يعني ماشي كنقطعو،
غير كنفلحو باش هكا كنحاول انني نلوي عليه البابي ديالي باش يبقى لينا على داك الشكل الدائري. فاش يبرد نجي نبغي نمونطي يجيني سهل. واخا هو غادي تكسر لي واحد شويه لانني زربت عليه، يعني وركت ماشي دورت، غير بحال بسطو. خاصك تدوري ما تبسطيش باش ما يتهرسش ليك. المهم ماشي مشكل، انا غادي نحاول انني نمونطي وغادي تخبى، ما غاديش يبقى كيف ما كتلاحظوا انا هنا يعني بحال كنورك، انا خاصني غير ندور صافي. وانا قلت لكم غادي نقاد الموقف وغادي نغطيه غير بالكريمه وغادي يجي تزين ان شاء الله زوين. غادي ندوزو باش نوجدوا الكريمه اللي غادي نخلطوها مع الكاناش. انا هنا كنوريكم الكريمه اللي استعملت. بزاف ديال الناس سولوني في الانستغرام الكريمه اللي استعملت انا هو لالا. صافي انا خديت هنايا تقريبا فيها نص سيترون، استعملت 200 غرام ديال الكريمه السائله استعملتها في الكاناش، و300 غرام اللي بقات لي غادي نطلعها ميمونطي، يعني ما غاديش نطلعها حتى كتجمعينيه، غير ميمونطي، يعني خاصني نطلعها غير واحد شويه. يعني فاش كنهز السباتول ديالي يعني كتكون باقا جاريه، باش هكذا كنقدر نخلطها مع الكاناش والشوكولا، وكتجينا ملي كتميلونجاو بجوج كتجينا الكريمه ليس، يعني ما كتجيش محببه ولا كتجينا قاصحه وما نقدروش اننا نتحكموا فيها ولا نقادوا الكريمه ديالتنا. فهمتوا؟ يعني الكريمه كنطلعوها ميمونطي حتى كنطلعوا الكريم كاناش، كنطلعوها مزيان، عاد كنخلطوهم بجوج وكنطلعوهم يعني، ومن بعد كتجينا واحد الكريمه اللي ليس يعني رطبه. المهم كنتمنى انكم تفهموا اشنو بغيت نوصل لكم، وان شاء الله غير تبعوا الفيديو غادي تفهموا اشنو كنقصد. وهذا هو الكاناش ديالنا من بعد ما برد كيف ما قلت لكم. واخا كتقيسي هكا بصبعك يعني كيكون قابض في راسو، وضروري خاصو يبرد عاد كتجي كطلعيه. من بعد ما طلعنا الكاناش ديالنا كنزيدوا ليه الكريمه السائله اللي طلعناها غير ميمونطي هكا، باش كنقدروا فاش كنرجعوا اننا نطربوا كنقدروا نتحكموا فيها. صافي كنزيدوا الكريمه اللي بقات وكنخلطوهم هكا مزيان بالطراب ديالنا. عاد من بعد غادي ندوزو باش نوجدوا الطبقه المقرمشه. بالنسبه للطبقه اللي كتكون مقرمشه كنحتاجو تقريبا 50 غرام ديال الشوكولا غيش غادي ندوبوها في حمام مريم ولا في الميكرووند، وكنزيدو عليها 50 غرام ديال فويتين. بالنسبه للفويتين الا كان عندكم طل ولا خديتوه لقيتوه هكا يعني داب اللي ما خاصو ضروري يكون مقرمش، لقيتوه ما مقرمش يعني كديري واحد شويه فمك وكتمضغي تشوفي واش مقرمش. لقيتيه مقرمش مزيان، ما لقيتيهش مقرمش غادي تسخني الفران ديالك مزيان وكتطفي عليه. عاد من بعد كتدخلي الفويتين ديالك وكتخليه تم في الفران حتى كيتقرمش لك، يعني حتى كياخذ ديك الحراره ديال الفران وهو مطفي. ما تخلوش مشعل لانكم الا خليتوه مشعل غادي تحرق لكم الفويتين ديالكم، راه كتكون واحد الطبقه رقيقه. صافي من بعد كنخلطوا هكا الشوكولا ديالنا مع الفويتين حتى كيتلبس لينا مزيان بداك الشوكولا. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي راه ملي كنديروه كنخليوه في الثلاجه كيولي هكا كلاوي يعني كيرطب لينا بالبروده، لا بالنسبه للفويتين الا درتي هكا خلطيه مع الشكرطر هذا هو علاش كنستعملوا الشوكولا مع الفويتين، يعني كنلبسوا داك الشوكولا داك الفويتين مزيان بالشوكولا
باش ملي كديري كطبقه مقرمشه فوق من الكيك ما كي يعني داك الفويتين ما تيدبالش. اما بالنسبه ملي كتزيني به على برا واخا كيكون مقرمش وكتخليه يعني واحد المده في الثلاجه راه كيلوى. يعني اللي بغات تزين به تخليه حتى كتبغي تقدم الكيك ديالها عاد تزين به وتحطو ديك الساعات غادي يكون باقي مقرمش. اما لا زينت به وحطاتو في الثلاجه راه غادي يلوى. صافي من بعد ما وجدنا جميع الحشوات ديالنا غادي ندوزو باش نعمرو الكيك ديالنا بالكريمه وبالطبقه المقرمشه. نحاولوا اننا من بعد ما تنسرحوا الكريمه ما نوصلوش الكريمه حتى الاخر ديال الجينواز، لاننا من بعد ما غادي نروليو الجينواز ديالنا الباقي ديال الكريمه دائما تيخرج لنا على برا. بالنسبه لهاد لابيش انا كان غادي نزيد عليها واحد الاضافات هي كتجي رائعه. غادي نزيد هاد صوص الطوفي اولا صوص الكراميل اللي كان سبق لي حضرت معكم. راه كيف ما كتشوفوا من ديك اخر مره فاش حضرته معكم يعني كيبقى غير في الثلاجه عادي ما تيخسر ما والو، غير المهم يكون في واحد القنعه معقمه وكتسدي عليه مزيان. صافي انا غادي نزيد هكا نزين به باش هكا كنحسو بحال المذاق ديال سنيكرز. الصراحه كيجي اكثر من رائع، واحد يعني واحد الميلونج بين الشوكولا نوار وبين القرمشه. يعني ملي كتاكلي الكيك ديالك كتحسي بواحد الحلاوه مع المروره مع الكروستيون كيجي رائع. بالنسبه اللي ما عندهاش هاد لاصوص وما فيهاش اللي صايبها ماشي ضروري انها ديرها، يعني كل وحده غادي تزين بالطريقه اللي بغات وبداك الشيء متوفر عندها في الدار. المهم انا وريتكم الطريقه والابداع كيبقى لكم. من بعد ما روليت لابيش ديالي غادي نحاول انني نزير عليها مزيان باش تشد لا فورم ديالها، ومن بعد غادي نديرها هكا في واحد البلاستيك غذائي وغادي نحطها هكا في المجمد حتى يعني حتى نسالي ونوجد باقي يعني التزيين ديالها. عاد من بعد ما غادي نجبدها يعني كنحاول انني نخليها تقريبا 4 سوايع ولا بحال هكا غير باش تقبض في راسها مزيان باش ملي نجي انا نقطع عليها الجناب نقدر نتحكم فيهم وما ديفورماش ليا. بالنسبه لي انا خليتها ليله كامله يعني ما كانتش مزروبه بها، وهاد الطريقه مزيانه حتى الناس اللي عنده يعني غادي يجيو عندهم الضياف وباغيين يوجدوا بحال هاد الحلويات من الافضل انهم يوجدوهم قبل ويعمروهم بحال هكذا اولا يديروا غير اونطرومي ويدخلهم هكا المجمد حتى الوقت التقديم ولا ملي يقربوا الناس يجيو. عاد من بعد يزينوا وخلوهم غير في الثلاجه عادي يعني كيبقى المذاق ديالها زوين. وهي كيف ما كتعرفوا الكيك وقت ما بات اكثر كيولي المذاق ديالو كيعطي مذاق رائع وكيتجانسوا جميع العناصر. صافي كيف ما كتلاحظوا انا قطعت الجوانب. عاد من بعد غادي ندوز باش نكمل لها المونتاج ديالها. وبالنسبه للجوانب علاش نقطعهم باش هكا كيبقى الشكل ديالها مقاد. ودوك الطرفه اللي قطعنا ديال هكا الجوانب ديال لابيش راه ما كنضيعوهمش كنخليهم هكا ياكلوهم الدراري الصغار ولا كناكلوهم حنا نيت.
كيف ما كتلاحظوا ملي كيكون الكيك ديالنا رطب وقت ما حطينا الكريمه يعني كيتجر معها، ماشي مشكل، حنا غادي نبقى مع هكا بالخطر وبشويه علينا حتى كنقادو. داكشي اللي قلت لكم من الافضل بحال بالنسبه للكيك والحشوات غادي نوجدوهم بحال مثلا اليوم ونخليهم حتى الغد لي عاد نبداو في المونتاج، ولا نعمروها ونحطوها في المجمد حتى الغد لي عاد نكملوا التزيين ديالها من الفوق، باش ماشي تجلسي حتى كتعيي وحتى الاخر ديال الكيك عاد من بعد كتبقاي تروني وتخسري فيها. بحال هادشي كيبغي شويه ديال الخاطر وشويه ديال الصبر باش هكا كتفينيه مزيان وكتعطيه الخاطر حتى كيتقاد لك، ولا بيش ضروري انك تفينيها باش كيبان المنظر ديالها مزيان. صافي كنبقى هكا كنقد فيها بلا سباتول ديالي غير بالخاطر وشويه عليا حتى كنقدها كامله، وكنقد الجوانب ديالها يعني كيجيو هكا دائريين مقادين بشويه عليا حتى كنكملها. صافي من بعد غادي ندوزو باش نوجدو الكلاصاج ديالنا. بالنسبه للكلاصاج ديالنا او الغاناش مونطي غادي نحتاجو 200 غرام ديال الكريمه السائله مع 15 غرام ديال الزبده بحراره الغرفه، غادي نديروهم فوق النار المتوسطه حتى كتغلى لينا الكريمه مزيان. عاد من بعد كنزيدوا لها الشوكولا غيش كذلك 200 غرام ديال الشوكولا، هنايا غادي يكون قد الكريمه قد الشوكولا ديالنا. صافي غادي نديرو فوق منه الشوكولا وغادي نغطيو عليه مزيان بالكريمه، غادي نخليوه تقريبا 5 دقائق، عاد من بعد غادي نبداو نميلونجيوه مزيان. صافي من بعد ما داب لينا الشوكولا ديالنا غادي نزيدو ليه واحد الكميه من اللوز كونكاسي اولا هكا كنهرمشوه غير في الدار وكنحمروه، خاصو يبقى مقرمش يعني الا خدينا ولقينا هكا تا هو دابل غادي نحمروا واحد شويه في المقله ديالنا، عاد غادي نستعملوا تقريبا 100 غرام ديال اللوز كونكاسي. صافي كنخلطو مزيان، عاد من بعد كنجبدوا الكيك ديالنا من الثلاجه كنمونطيو هكا بهاد الكلاصاج ديالنا هكا كنكبوا عليه من الفوق، ولا هكا خاصنا مازال الكاناش راه كنهزو غير من داك من فوق من داك البلاطو، كنعاودو نغطيو به جميع الجوانب يعني ما تبقى لنا حتى شي بلاصه. وبالنسبه للكلاصاج ديالنا راه غادي يكون خداو الحراره ديال الغرفه، هنا كيف ما كتشوفوا داك البخار اللي كيخرج غير ديال البروده، لانني كنت حاطاها في المجمد باش هكا ما كتخسرش ليا الكيك ديالي. من بعد ما غادي نقاد ليها الكلاصاج ديالها ونكمل ليها التزيين غادي نحطها غير في الثلاجه بلا ما نحتاج انني نديرها في المجمد. وداكشي اللي غادي يشيط لينا من الكلاصاج راه ما غاديش نضيعوه، غادي نجمعوه هكا نخليوه حتى يبرد، ومن بعد غادي نجمعوه هكا في واحد البواطه ديالنا ونحطوها عندنا في المجمد، وقت ما احتاجينها بحال كنزينو بها شي كيك راه غادي يكون واجد، غادي غير نجبدو ندوبو في حمام مريم ونستعملوه. بالنسبه للتزيين كل وحده والتزيين ديالها، انا غادي نستعمل نوازيت غادي نديرو في الكراميل يعني كندوب غير السكر ديالي حتى كيولي كراميل، ومن بعد كندير فيه نوازيت ديالي هكا حتى كيتلبس ليا بالكراميل يعني. صافي كنديرو على هذا الشكل، وغادي نحتاج للشوكولا وكذلك غادي نحتاج النوازيت عادي غادي نزين به. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري كل وحده والابداع ديالها، انا حاولت انني نصور لكم التزيين اللي غادي ندير هكا كل وحده غادي تاخذ فكره منه وصافي.
وها هي لابيش ديالي من بعد ما وجدت صراحه كتجي رائعه رائعه، غير الريحه ديالتها يعني راه صافي، كنتسنى غير امتى نقطعها وناكلها. صراحه جات اكثر من رائعه. كنتمنى البنات انكم تجربوها، واللي جربتها كذلك تشارك معايا الوصفه ديالتها من في الانستغرام. صراحه كنفرح ملي كتشاركوا معايا الوصفات اللي كتطبقوا، ونتمنى ان الوصفه ديال لابيش الشوكولا تنال الاعجاب ديالكم. كبيدة ديالي غادي نقول لكم بسلامه، حتى الفيديو جديد ووصفه جديده مع كيتشن كوثر. الى اللقاء.